خير حبايب قلبي، حبايب قلبي، اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا فيديو اليوم شفت مكان على الانترنت هون باربيل فاتحينه جديد، فلسه ما بعرف هنيك شو في شو ما في، بس بعرف انه المكان كلياته مطاعم. فاليوم وين رح نروح؟ رح نروح لهداك المكان، حتى اسمه ما بعرف شو هو. ما بعرف، بظن كان Family، مو Family Mall، ها؟ لا. كان شيء هيك اسم، بس اسمه بالضبط ما بتذكره. بس نروح لهنيك رح تشوفوا معنا كيف رح يكون الجو. جلدزان سارة بسلموا. مرحبا، كيفكم؟ تكونوا بخير. ايه، شو نحكي؟ لا تحكوا شيء حبايب قلبي. محمود كمان جاي، محمود ما بيعرف اليوم رح نطلع لهنيك، بس قلت له حبيبي بس تعال بدنا نطلع لبرا نتعشى، قال لي تمام. فهو كمان اليوم ما بيعرف في تصوير مع بعض، رح نشوفه لمحمود هو ما يفوت على البيت. Hello. Hello، كمان مفاجأة صارت. ايه والله حبيبي. يا حلوين، وي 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 يا حلوين، ايش كيفكن؟ ما شاء الله. حياتي يا حبيبي، قلبي يا حبيبي. روحي، اهلا وسهلا. حياتي. كيفك؟ والله الحمد لله. شو اخبارك؟ اخبار مثل اخبارك والله. هاي بقلبي، هلا رحت غيرت ثيابي طبعا، كان الجو كتير حار، فلحتى اجى والله برا محمود كمان حر عرفت. بس. ايه حبيبي، انا اتصلت فيك قلت لك مشان نروح نتعشى برا، بس في مكان تاني ببالي فاتحين جديد، شو رايك نروح نشوفه؟ تفضل روحي كده. يلا خليكم معنا لنهاية الفيديو، خلي محمود كمان يلبس. يعني يا عمري انت. هذه رحت لبست بيجاماية رياضة لأنه هنيك ما بعرف شو في، احتمال يكون في خيول، لأنه شفت صور خيول، بركي اركب على الخيل، يعني تجي لي الجرأة هيك شوي، صح ولا لا؟ صح. كلياتنا لبسنا رياضة والجو كتير حر، كتير كتير. نسيت تسلمها. يعني فجأة صارت. إيه. مرحبا، ايش كيفك؟ هاي طبعا صارت هيك فجأة، ما كنت اصلا دريان بشيء انا، صح؟ صح. جيت على البيت، كنا بنطلع ناكل اكل برا، بس هاي صارت surprise. ايه هون في ضوء اكثر. ايه هاي صارت surprise. وهلا بنروح نشوف المكان. نشوف المكان، بس اول مره ما نروح، ان شاء الله يصير زين. ان شاء الله. حبايب قلبي ضلوا معنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله. وهاي حبايب قلبي وصلنا للمكان، اول مرة بدنا نفوت عليه، باين شكله من برا كتير حلو. هذا عند بارك شهندار، اول مرة بدنا نفوت عليه، بس الجو هون بارد ما شاء الله. يعني الاجواء كتير حلوة، بارد. حبايب قلبي نحن هلا فايتين، بس ما بنعرف كيف المكانات. مثل ما شفت هون في حصان حبيبي، هنيك في كافيتريات كمان والمطاعم، هلا رح نروح عليهم ونشوفها. والله حياتي كل شيء هون اشتهيت اكله. هذا بوظة العربية. شو ما بدك بتعني. ايه. مساء الخير. كثير طيبة. بالعافية حبيبي، بالعافية. بالدقة. روحي. في ازدحام هون، بس المكان حلو، مسوينه الناس يمشوا يدوروا ياكلوا. ما شاء الله ما شاء الله. اوه برافو. برافو بابا. حياتي كوخ كثير. والله هون حلو كثير. رومانسي. ما شاء الله عن جد حلو كثير. بيجنن بيجنن. هاي ماما الاجواء خرافية، يعني ما توقعت هيك. انت سويتي لي اليوم surprise. ايه. انا ما كان لي خبر تصور مرتي، بس صارت surprise. كثير حلو عن جد، كثير كثير كثير. عن جد حلو. يعني الاجواء من برا بتجنن حبيبي. صح. كثير حلو صار. نشوف برا؟ ايه. خلي يشوفوا برا. شوفوا يا جماعة، شوفوا اشقى حلو المكان، بيجنن. صورك حبيبي، أنا عم صورك يا عمري. يا جماعة الأجواء خرافية، شوفوا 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 غير شكل، يعني قاعدين بكوخ بيجنن حبيبي، بيجنن عن جد، أجواء رومانسي. حبايب قلبي، هذا اسم المحل وهذا الكتالوج تبعه. الأسعار والله حلوة حبيبي، يعني أسعار كتير كتير حلوة. حلويات. حتى حبايب قلبي الكريب عندهم ملونينه للأطفال، عن جد يعني شي بشهي بشهي. أوه. حبايب قلبي حتى الكوكتيلات شوفوا. عصاير كمان. ايه شو حلو. اوي رح اكلهم كلياتهم، اشتهيتهم كلياتهم، رح فلسك اليوم يا محمود، رح فلسك رح فلسك. حتى القهوة والشاي حبيبي يا عمري. يا جماعة هلا هون بنسووا عيد زواج، حفلة صغيرة. نحن صارت صدفة عنا نصورها. يا جماعة صارت عنا كله صدفة، وهذا تحت بنسوي عيد زواج، صورته هلا. كان في عيد زواج، كان حلو. كان كثير حلو، جو رومانسي كثير كان حلو. عن جد عن جد. اي والله حلو، ربي يهنيهم ان شاء الله. امين امين. بدي عيد زواجي هون خلاص ان شاء الله. جلدزان سراب، شو رايكم بالجو؟ حلو ما؟ يا قلبي انتو. بعد هاي رح نروح نشوف شو في كمان ناكل، تمام؟ والله انا نفسك سامي. ها؟ يعني اليوم قررتوا يعني بابا تفلسي؟ اليوم لازم نفلسه ما؟ انا والله صايرة مثلك، رح اكل. وي ليش انا شبني؟ ها؟ ها؟ شباني. ها؟ ليش انا شبني محمود لحتى تصير مثلي، ها؟ وي وي ها؟ وي وي وي. يا جماعة كانت 100 كيلو صارت 63 كيلو. اي والله. كانت 100 كيلو، ما شاء الله عليها. إيه بس حبيبي هلا عم باكل عم سوي رياضة، صح, صح ولا لا؟ صح صح. واللي بيسمني هو انت. يعني شو دخلني انا؟ صح. 1 2 3 زربية. okay اعطيني هاي سمنته. يسلم ايديك يا حبيبة قلبي. هاي أول طبقة رح نجربها. جلدزان يا فجعانة. والله مستحية عليها، هلا بدي اكل. يلا كلي. ذوقوا وأعطونا رأيكم. okay رح اجربها. يا حياتي. والله يا قلبي بجنن طعمته. فيني أنا كمان أجرب أنا؟ ماما طيبة هاي. طيبة؟ تعي ذوقي. أوبا. ماما كثير طيبة. أنا اليوم ما راح أطلع من هون. أنا كمان. حتى أجرب كل المطاعم. ما شاء الله. أنا بدي أجرب. ما شاء الله. أجرب كل نوع. بجنن بجنن. حبيبي عن جد بجنن. بالعافية يا روحي. نجرب كل المطاعم الطيبين. طعمتها طيبة ما؟ هلا نخلص نروح على المطعم الثاني. يلا حبيبي، يلا يا عمري، جهز لي جيباتك. مستعجلة ما شاء الله. بابا اليوم رح نفلس بابا. ايه. هذا حبايب قلبي تانتوني، اللي بيحب التانتوني. يا جماعة أنا كتير متحمسة لهذا المطعم، لأنه أول ريكلام شفته على الإنترنت كان هذا المطعم، مشان هيك كتير كتير حابة أجربه، خاصة هدول الصوص. كتير حابة أجرب الصوص. هون بتحطوا الصوص على البطاطا. شو قلت زان سراب؟ أنا حبيت هذا الأقل. متحمسين ماما؟ أنا حبيت هاي. يلا هلق وصينا رح يجي. تمام؟ حبيبي يا عمري يا روحي، هلا رح تجي اكلتنا اللي انا مشتهي عليها. ما شاء الله عليها. شو بتقولي؟ متحمسة. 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 ايه. على شو هلا بتجي الاكل؟ وانا بدي ذوقها عشان شلون. والله حبيبي طيبة. هيك ما بعرف، حاسسها رح تكون كثير طيبة. اكيد. كثير ناس كثير مدحوا كانوا فيها بالانترنت. اكيد. اي والله. يا جماعة هذا المكان ايه. هلا ناطرين الاكل حبيبي. ناطرين الاكل، يعني هيك بدي اقول لك، يعني حسيت بالجوع كثير كثير، حسيت بالجوع. كمان نفس ماما. خلي تجي نشوفها حبيبي. okay حياتي ناطرين. يلا يلا حبايب قلبي، انا اكثر شيء متحمسة عليه هو الصوص. هذا هو انواع الصوص كلياته، والله العظيم احتمال انا مشان الصوص اجيت لهون. صح ولا لا؟ صح. صح صح. يا حياتي عن جد كثير متحمسة ذوقه كثير كثير كثير. خليه يجي حبيبي هلا. يلا يا عمري حبيبي. اكيد طيب. وجعت جعت جعت جعت. حبايب قلبي، وبالنسبة للأسعار، الأسعار كتير حلوة، يعني بتستاهل. بس ليجي كمان بقيم لكم، تمام؟ بس لحد هلا عم نشوف الأسعار كتير حلوة، يعني مثل المطاعم اللي بناكلها برا نفس الأسعار. شلون الاكل حبيبي؟ والله حبيبي دكتور هذا بجنن بجنن. ما شاء الله. سلام. يا جماعة متحمسة، متحمسة؟ متحمسة. حمسة. متحمسة. بابا طيب؟ هذا كثير متحمسة. يا اوف، انا من ثم مخر المي والله. شوف حياتي، شوف بدي شهيك على الاكل. شوف شوف. بابا ايش كيف بابا؟ والله اكل بجنن. بالعافية. هلا حلقات البصل. بالعافية بابا. حبيبي بموت والله. يا جماعة ندوق علي شلون مرتي عجبتها كثير. كثير حبيتها حياتي، طعمتها بتجنن. كيف؟ بتجنن. عن جد مو طيبة؟ والله كثير طيبة. ها حياتي. يا قلبي. اوبا. وهلا بعد الاكل. وهلا بعد الاكل شو حبيبي؟ بعد الاكل انا بحب اشرب شاي. وانا بحب اشرب القهوة كمان، جاي لبالي قهوة. انا بعد الاكل بحب الشاي، بس هون بهالجو اجى لبالي شاي كثير، قهوة كثير عفوا. بالعافية حبيبي يا عمري انت، صحتين وهنا يا قلبي. بجنن بجنن. طبعا بعد حسيت هلا راسي هيك صار يبرم والله يا جماعة. عن جد اللي عنده أطفال وحابب يطلع لمكان هون كثير حلو، كثير كثير. وحتى لقدام في ألعاب كمان رح آخذكم لهنيك تشوفوها. اليوم فلسناه لمحمود، فلسناه فلسناه، لسه ما فلسناه، لسه كمان لسه في. تعالوا نشوف هون شو في، شو رايكم؟ سروبة يا قلبي. طيبة؟ عافية. هلا دور جلدزان. ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي اليوم انبسطنا. اليوم فلسنا بابا. اليوم فلسنا بابا. ايوه. هيك حبايب قلبي بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. اليوم الفيديو هيك طلع معنا كامل، يعني من دون تفكير من دون شيء، بس عن جد المكان بجنن. شو رأيك حياتي؟ مكان عن جد كثير حلو. هاي صارت فجأة هيك طلعنا لبرا. بتمنى يعجبكم الفيديو. هاي مثل طلعة درنا والجو كان حلو كثير. ايه والله عن جد انبسطنا نفس كان اللحظة. كثير حلو واسعاره كثير حلوة، يعني مثل برا، يعني لا غالي ولا شيء، نفس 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 الشيء. حبايب قلبي ان شاء الله في فيديوهات جديدة كمان رح نسويها، انطرونا. لا like، share، subscribe. bye bye. bye.